السلام عليكم، اهلا بيكم في حلقه جديدة من حلقاتنا. والنهارده ان شاء الله معانا كاميرا من اشهر كاميرات الاكشن اللي موجوده في السوق، ويمكن تكون هي اشهر كاميرا اكشن موجوده في السوق، اللي هي الجو برو هيرو 12 بلاك. وده احدث اصدار اللي نزل في شهر 9 23. النهارده ان شاء الله هنعمل لها انبوكسنج، مش هنعمل لها ريفيو ولا حاجه، هنستعرض بس الكاميرا. وان شاء الله بعد كده هعمل لكم حلقات بحيث ان احنا نعمل ريفيو تصويرها وكل حاجه، لكن هوريكم نبذه طبعا عن الموضوع كله. ويلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا دلوقتي. ده طبعا نبذة سريعة عن طريقة تصوير الكاميرا او شكل التصوير بتاع الكاميرا. وخلي بالك لو انت جايبها عشان تصور حاجات اندور هيبقى الموضوع صعب شوية بالنسبة لك. هي حتى اسمها اكشن كام عشان بتصور في الاوت دور، بيبقى احسن حاجة. الكاميرا عايزة اضاءة قوية، هتقدر تظبط فيها كل حاجة. قبل ما تصور لازم تظبط اعدادات كل حاجة، الايزو، الشاربنس، كل حاجة لازم تظبطها قبل ما تبدأ التصوير. فلو انت جايبها عشان تصور في الاندور او في اماكن مغلقة لازم توفر لها اضاءة قوية. لكن في الاوت دور زي ما انتم شايفين كده في الشمس الساطعة، لا طبعا هتديك صورة وشاربنس عالي جدا. طبعا على جنب العلبة كده بيبقى كاتب لك شوية بيانات عنها. اول معلومة عنها طبعا هي بتصور لحد 5.3 كي، وده طبعا يعتبر ريزولوشن عالي. بقول لك ان هي بتصور 10 متر تحت المية، فيها اوامر صوتية، بتعمل سلو موشن 8 اكس، فيها طبعا هايبر سموث 6 وده احدث حاجة موجودة. بتصور صور 27 ميجا بكسل، فيها اتش دي ار، فيها ممكن تركب لها الميديا مود بحيث يديك امكانيات اعلى. فيها جريد على على الشاشه الخلفيه. طبعا ليه شويه بيانات كده بيديها لك بحيث ان انت يبقى عندك معلومه بسيطه عنها. وزي ما احنا شايفين شكل العلبه بسيط جدا، ما فيهوش اي افكار، موضوع بسيط جدا. طبعا لغوا الشنطه اللي كانت زمان بتتحط، كانت طبعا شنطه مفيده جدا، تقريبا بيوفروا نفقات او مش عارف بقى الحكايه. وزي ما احنا شايفين طبعا من ظهر العلبه بيوريك ان في حاجه اسمها الكويك اب، بتعمل ابديت للكاميرا. طبعا ما ينفعش تشتغل الكاميرا من غير ما تعمل لها ابديت. وبقول لك ان هو ينزل من على جوجل بلاي عادي. والناحية التانية على الشمال بيوريك المحتويات بتاعة العلبة. الاندرو باتري اللي هي احدث بطارية للنسخة الجديدة، ودي طبعا بطارية ما بتسخنش وفي نفس الوقت بتقعد فترة طويلة. ويديك محتويات العلبة بحيث ان انت يبقى عندك معلومة ايه اللي جوه العلبة. وشكل العلبة زي ما احنا شايفين بسيط جدا. وتعالوا بينا نفتح كده. طبعا زي ما قلت لكم ان فيها هايبر سموث، ده اعلى حاجة في الثبات. هايبر سموث 6.0 ده احدث حاجة في ثبات الجو برو. وتعالوا بينا كده نفتح العلبة ونشوف كل محتويات العلبة الداخلية. طبعا زي ما انتم شايفين خلاص، موضوع الشنطة الجلد اللي كانت موجودة او الشنطة القماش دي تقريبا بيوفروا نفقات، ولا زي ما قلت قبل كده. زي ما انتم شايفين ده شكل العلبة حاليا اللي بتيجي فيها الجو. شوية اوراق كده بسيطة، حاجات جايد بسيط يقول لك ازاي تعمل لها ابديت، ازاي تفتح العلبة، شوية ستيكرز، ازاي تفتح سوري مكان البطارية، ازاي تحط الميموري كارد. كل حاجه هوريكم برضو الميموري كارد بتاعها، لان الميموري كارد مش اي ميموري كارد ينفع عليها، ليها ميموري كارد معين. وطبعا ديت بيقول لك شويه تيبس كده او شويه نصايح عن البطاريه. وطبعا ما حدش بيقرا الكلام ده كله، ده بس ايه منظر يعني. تعالوا بقى نشوف محتويات العلبه نفسها وجوه الموضوع ايه. طبعا ده كابل الشحن، وعلى فكره كابل جودته عاليه جدا لابعد الحدود. طبعا دوت الهولدر بتاعها بحيث ان انت او الستاند بتاعها تقدر تركبها على خوذه على حاجه. طبعا دي الاندرو باتري. الاندرو باتري دي 1700 ملي امبير. وده طبعا هولدر كده بيلزق على اي سطح املس كده، على خوذه، على اي سطح املس، بحيث لو عايز تثبت الكاميرا وتبدا تصور بيها. وطبعا في دبوس كده برضو اللي هو بتربط بيه الكاميرا نفسها اهو. وطبعا زي ما احنا شايفين الكاميرا نفسها، حتى كانوا زمان بيحطوا ستيكر كده ممكن تستخدمه كسكرين للشاشة، لكن دلوقتي حطوا لك ورقة، اللي هو يعني انت مالكش حل، بيوفروا النفقات لأبعد الحدود. زي ما انتم شايفين كده اهو، تبدأ تشيل ورقة. طبعا ورقة شكلها مش حلو بصراحة، طبعا مش لذيذ جدا المنظر بتاع الورقة دوت. وطبعا زي ما احنا شايفين الكاميرا فيها شاشتين، شاشة أمامية صغيرة وشاشة خلفية. وحتى زي ما انتم شايفين التغليف بتاعها اهو. طبعا بيقول لك الاول لازم تعمل ابديت للكاميرا
هوريكم برضو تصوير ليها، تصوير سريع كده، حاجة بسيطة بحيث ازاي بتبين الالوان بتاعتها والديتيلز والكلام ده كله بتاع الكاميرا. وخلاص كده، شكرا. شوية الورق اللي موجودين، وزي ما قلت لكم برضو الدبوس اهو اللي بتثبت بيه. وطبعا الدبوس ده مهم جدا لانه على فكرة غالي جدا. الدبوس ده ممكن يخش له في 150 200 جنيه لو دورت على الاصلي. طيب تعالوا بقى نحط البطارية ونشوف. طبعا البطارية زي برضو ليها تغليف الورق دوت. بتفتح الباب بتاعها، بتشد الباب لتحت ولبره. خلي بالك عشان في ناحية فيها باب وناحية مجرد اللي هو تصريف المية لو بتنزلها في المية يعني للمايك. فخلي بالك الباب على الناحية اليمين. بتدخل البطارية طبعا ليها طريقة معينة كده، هو ان انت تدخلها. بص زي ما انت شايف ده اللوامس بتاعتها، وتبدأ ان انت تدخل البطارية. وزي ما قلت لكم هوريكم برضو ازاي تصويرها دلوقتي. طبعا لما بتقفل بتدي تاكد طبعا ان انت قفلت، وهو عامل لك زي ايه، خط احمر كده بسيط، بحيث ان انت يبقى عندك تبقى متاكد ان هي قفلت تمام. برضو نفس الحكايه، بترفع وتدوس جامد. طبعا الباب جامد جدا. وعلى فكره الباب برضو سعره في حدود 500 جنيه. يعني الباب ده بيتشال ويتفك، سعره في حدود 500 جنيه. زي ما انتم شايفين بكليكه بتبدا ان هي تخش على الاعدادات. وطبعا لازم تعمل لها ابديت، ولازم تحط ميموري كارد. لكن من غير ميموري كارد على فكره مش هتشتغل خالص معاك. لازم تركب لها ميموري كارد. بتختار اللغه، وطبعا لازم توافق على التيرمز كلها او كل اللي هي الاتفاقيات بتاعتها. بعد كده فيها هي طبعا اوامر صوتيه، بتوافق على الاوامر الصوتيه وتبدا ان انت هوريكم برضو ازاي نحط الكارت دلوقتي، وهوريكم الكارت هو عامل ازاي، لان الكارت معين مش اي كارت ينفع عليها زي ما قلت لكم قبل كده. طبعا لازم تخلي بالك جدا وانت بتشتري الميموري كارد للكاميرا، لان مش اي ميموري كارد هيركب عليها، لازم بسبيد معينه. وحتى جو برو بتنصح بمجموعه من الكروت المعينه هي اللي تركب عليها. فتخلي بالك الاول تشوف السرعه بتاعته، تشوف انه بيشتغل 4K، بحيث انه هو طبعا هتلاقيه اغلى شويه، لكن عشان يعني تاخد احسن جوده من الكاميرا. انما لو حطيت اي ميموري كارد مش هتقبله حتى الكاميرا من البدايه، او مش هيشتغل بالجوده اللي انت تتوقعها، ومش هيقدر يشتغل مع الامكانيات القويه بتاعه الكاميرا. فتخلي بالك من السبيد ومن المساحه كويس جدا. وزي ما قلنا جو برو بتعمل زي يعني ريكومنديشن كده معينه للكارت. ده طبعا كان حلقة عن الانبوكسنج بس، وان شاء الله بعد كده هوريكم كل الفيتشرز وكل الامكانيات بتاعة الكاميرا. وان شاء الله اجيب لها اكسسوارز برضو هنركبها. يا رب الحلقة تكون عجبتكم، ما تنسوناش باللايك والشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.